السلام عليكم حبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ مزيانين؟ نتوما شويه؟ كنتم مع الصحه؟ والله يعاوننا ويعاونكم على دين الله. ها الرغيفات ديالي اللي جيت نشارك معكم اليوم، هانتوما كما كتشوفوا. ها شوف. ها. ما شاء الله عليهم، نقول لكم شي كيف نوما فتاوى ولا كل شيء. رغيفات على شغل يدكم، وتبعوا بقيه الفيديو وغادي تشوفوا على بركه الله. شنو كيجي في الرغيفات ديالنا؟ عندي 4 زلايف ديال الفرص اللي هو رطب لين. انا كنعمل شماعه، طحين الشماعه. عندي 2 زلايف الفينو، طحين زرع صفر ممتاز. عندي معلقه كبيره د السكر سنيده. عندي راس المعلقه الصغيره الخميره حبيبات الخبز، اللي بغى اللي ما بغاش ما يعملهاش، هي كترخي الطحين شويه. عندي الملح على حسب كل واحد كيعمل المقدار اللي عنده، كيعمل عليه الملحه المعروفه. عندي هنايا معلقه باش نعمل معلقه خميره د الحلوى معمر صغير. صافي هادشي اللي كنعمل في الرغيف ديالي. كنعجنهم بالماء غير مكسور شويه، يعني غير من دابا الجو بارد بزاف، وانا كنعملهم بالماء بارد. يلا دابا كما قلت لكم انا مريم ديالي اللي غتعجن. انا واحد اليد كيحرقني شويه. السلام عليكم المشاهدين ديالنا كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كيف ماشيين مع هذا الحجر الصحي؟ نتمنى تجاوبونا في التعاليق وتكيو على الجرس باش توصلوا بكل جديد، وتدعموا الوالده بابوني. والى عجبكم الشهاوي اللي كتقدم كاملين ضغطوا على جيم ان شاء الله يا ربي. ايوا دابا نبداو في العجين ديال الرغيفات ديالنا. صافي دابا مريم ديالي هي غتعجن. حنا الرغايف كنعجنوهم مزيان. انا ضد الفكره ديك العجين ديال الرغايف غير خلطوا صافي، لان الرغايف ملي كيتعجنوا مزيان كيجيو فتيين ومورقين. وشاهدوا معايا الرغيفات ديالي ان شاء الله وغادي تشوفوا. كملوا بقيه الفيديو. دابا هانتوما كتشوفوا ملي عجنت العجينه ديالنا. هانتوما كتشوفوا كيف رجعت العجينه كترجع. دابا باقا مرتاحت ما والو. ملي كترتاح عاد كتزيد. دابا غنخليها ترتاح شويه. غنعمل لها كيما هيدا بشويه الزيت. هيدا غندهنها بشويه الزيت وغنخليها نغطيها بالميكا ونخليها ترتاح. ملي ترتاح ساعه غنكورها على السينيه ونخليها ترتاح شويه. وكملوا معنا بقيه الفيديو تشوفوا الرغيفات ديالنا. دابا هانتوما المشاهدين كيف كتشوفوا معايا الرغايف ديالي ارتاحوا. باش غادي نكورهم انا كنعمل هنايا في الزيت. عندي الزيت بيطه وشويه الزيت كحله، اللي يبغي اللي ما يبغيش يعمل الزبده يعمل غير زيت المائده، زيت بيطه بوحده، كل واحد كيف يعجبو. وعندي معلقه بالخميره بالحلوى فيها. دابا الرغايف ديالنا نخلصوهم. نتوما كتشوفوا كيفاش عاملين. كيطرطقوا حتىش معجونين بزاف. بحال حلوه ما شاء الله. ما شاء الله. تبارك الله. عطاتهم العجين مريم وانا عطاتهم بقلي. عجلاتهم لكم بالنيه. العجين لنا زمان والله الا تحلت شويه باش نخليوها شي مفتوحه ان شاء الله. تبارك الله. ديك الساعه كنرتاحوا ديك القسمين بالمكانه كنجي نطلقهم، حيت دابا مرتاحين ومعجونين مزيان. ما
استناو شي بزاف يرتاحوا، حيت هما دابا تبارك الله مرخيين ومجونين بحال حلوى. انا عندي مع الدار الطبيعه مع الباب د الدار، غنعمل كانون مع الباب د الدار على حساب المشاهدين. شوفوا معنا الطبيعه وطيروا بدلوا معنا الجو، بدلوا معنا الجو والقمط. ايوا نطيبوا على الكانون، وانا كنطلق معكم ان شاء الله، ونتمنى يعجبوكم الرغيفات ديالي ان شاء الله يا ربي. ما شاء الله غزالين ان شاء الله. مرتاحين اللي حشمنا المشاهدين ديالنا. دابا كما كتشوفوا معايا منين عدلت الرغيفات ديالي ارتاحوا باش نطلقوا، كنعدل الكانون باش نعمل لكم الرغيفات. انا كما قلت لكم انا ساكنه في الطبيعه. كما هيدا باش نعمل معكم ان شاء الله الرغيفات ديالنا على الكانون. ها انتم كلشي على المشاهدين ديالنا باش يعجبهم الحال. طيروا شويه د القمط. ها انتم ها الطبيعه ديالنا، هذه الطبيعه ديالنا. هانتوما جاو في الوقت المناسب. هانتوما كيجيو الناس يرعاو الحوانه ديالهم والبقيرات، وكنبغيو الحليب البلدي كيبيعوه لنا، وحنا مخيرين مع راسنا في الديور ديالنا جالسين. غير جلسوا في ديوركم والخير غيجيكم ما شاء الله ما شاء الله. هانتوما ها انتم دابا الوفيه ديالنا كتشعل. نزيد شويه الليل اليوم غتشوفوا براس. هذا الجوراس باش كتعطي عارفين ديك المقطع القطيطات ديالنا كلشي موجود هنا. هانتوما يلا سلم على المشاهدين ابا. سلام على المشاهدين. يلا. السلام عليكم المشاهدين. السلام عليكم المشاهدين. احنا نعدكم الرغيف واخا الوقت جاي قابلنا درت شويه قلنا لهم كان ضايع واخا مريت شويه باقي كيقلقب باقي باقي تحمل دوقنا. ها انتم دابا الرغيف ديالنا ملي يرتاحوا كنبدا نطلقها. تقطعوا شي شويه ماشي مشكل. دابا انا عملت الرغيفات حاد كنت غنقول لك اقول لهم علاش كنعمل لهم الرغيفات باش غادي نعمل لكم بهم الرفيسه، حيت مره اخرى عملت الرفيسه وعملتها بلا ما نعمل المقادير، وطلبوا مني بزاف قالوا لي خصك تعمل لنا الرفيسه تعطينا المقادير ديالها. ودابا غنعمل الرغيفات باش غادي ان شاء الله نعمل لكم بها الرفيسه ان شاء الله يا ربي. ما شاء الله.
هانتوما كتشوفوا الرغيفه ديالنا. صراحة هاد الكانون وهاد الشي صعيب. تحية للناس اللي كيشعلوا هادشي هذا دايما. صافي غنهزوها. ايوا شويه الزيتونه. ملي غنعمل واحد 4 ولا 5 هانتوما غتشوفوا معايا غنضوبلو معاود كيف كيجي. انا ما كنعمل فيهم لا بيضات لا والو في الرغيف ديالي، ولكن عاد نعمل لكم ان شاء الله الرغيف بالبيضات والحليب اللي كيجيو عندي معمرين بالكفته والخضره. حتى هما كيجيو مزيونين وفتيين، ومنا كتسكن الخضره اللي ما كياكلهاش كيرجع ياكلها منو كلشي ان شاء الله يا ربي. الله يحيينا ويهنينا ويشافينا ويعافينا. هانتوما تشوفوا كيف غنداولها هذه الطابلوت. هانتوما كتشوفوا هنا كاينه هكا. ما شاء الله كيف نيه ورقه. دابا كنعمل لها هكذا. الله. سي ماري هانتوما كتشوفوا مشاهدينا لا شاهدكم. اي والله ما شاهدكم. انا لبست كناكل. والله الا سميت كانوا الحباب كاملين مجموعين معايا. هيدا وشي برادات هنا. ايوا حنايا فاضل الرغيفات. شوف تبارك الله. شوف هذا اللي مضوبينها. شوف ما شاء الله. ما نقول لكمش كيف نوم بحال لفاد الحرير. ما شاء الله. هانتم كتشوفوا تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. نقول لكم شي كيف كيجي ما نقولش. هانتوما حنا على نكملو. صافي مبقيش. ها
هذيك مضوبه، ضوبت غير واحد 3 باش تشوفوهم معايا وصافي. نضوب لها دابا باش نهزوها. دابا ملي العافيه قلالت كيطيبوا على خطر بالمهل عليه، كتبغي حتى نخفف شويه وصافي. باش كطيب الحواشي مزيان كتجي طيبه من الداخل ومن برا. ويا سلام. والله الا ومفوشين ما نقول لكمش. هانتوما دابا ملي كملنا الرغيفات ديالنا، هانتوما كتشوفوا كيف كتشوفوا معايا. الله ما شاء الله ملي مضوبين، نقول لكم كنعملوا مضوبين. هانتوما دابا السلام عليكم، وإلا عجبكم الرغيفات ديالي ما تنساونيش لايك ابوني. الله يجازيكم بخير وما تبخلوش على الوالده بلايك وابوني، راه كتنزل لكم شهاوي ما نقول لكمش حنا اللي كنذوقوهم. خصكم تجربوهم وصافي غير ما تعكزوش. قلنا الموحمات مساكن يسمحوا لنا والله بزاف والله العظيم. الحق زعما اللي قريب والله ما نسمح له مرحبا به الدار الكبيره نوجدوهم ونصيفطوهم له حتى لدارو.